السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير والاجواء تكون عندكم زوينة مع هذا رمضان هذا. جيت لكم بواحد العصير خفيف ظريف سريع، يعني ما غيدي لنا لا وقت لا والو. في واحد القسم غادي نوجدوه. خديت هنا واحد 3 ديال الخيزوات وسلقتهم وغادي نعصرهم الماء ديالهم اللي سلقت فيه خيزو. غادي نطحن فيه هاد الخيزو هذا مع 4 الكيسان ديال الليمون ديال العنبه، وخديت هنايا 3 ديال المعالق ديال السنيده. المهم نقولوا حنايا كيلو لا ديال الليمون، نتوما ديروا القياس ديالكم، انا وريتكم غير الفكرة وصافي، ممكن يجي زوين. غادي ناخذ كما قلت لكم هاد خيزو، هو الماء اللي سلقت فيه خيزو، غادي نديروه هو الاول. انا راني سلقته في كاسرونه كبيرة من هذه، غير خويتو هنايا. ما كيدي لينا لا وقت لا والو، كما قلت لكم قسمين كيكون واجد. دابا غادي نزيد عليه هذا الليمون هذا، نخليوه حتى يبرد الخيزو ملي نسلقوه، نخليوه في الماء ديالو حتى كيبرد تماما، ندخلو كاع في الثلاجة ملي كيولي دافي، وكنخليوه حتى كنبغيو نطحنوه. غادي باش كنطحنو غادي نزيد السكر كما قلت لكم، انا درت 3 ديال المعالق ديال السنيده كبار، نتوما ممكن تزيدوا ولا ممكن تنقصوا، يعني كيبقى لكم الاختيار ديال الحلاوة القياس اللي بغيتو. يعني كما قلت لكم كيدير لنا لا وقت لا والو، كيجي خاثر وزوين منعش وطبيعي. بسم الله على بركة الله. غادي نخويوه. جربتوه اكيد غادي يعجبكم، كيجي فيه واحد الكثافة زوينة بزاف. غادي نخوه هنا في هذا الكاس. بسم الله. شفتوا الختوريه ديالو كيفاش كيجي والمذاق ما نقولش لكم كيجي واعر. هذا هو العصير ديالنا، يعني شفتوا ما دار لينا لا وقت لا والو، سريع خفيف ظريف دغيا. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بشي like وشي commentaire يكون زوين، واللي كيشوف القناة لاول مرة ما يبخلش عليا بالاشتراك في القناة. وشكرا، والى فيديو قادم باذن الله.